انا ماما تقفاتني في القفل ملي كنت مازال صغيره باش نبقى بنت وما يقرب ليا حتى شي واحد، ولكن ما عرفتش باللي غنبقى حياتي كامله متقفه. وانا دابا وصلت 50 عام ومازال متقفه. هذه القصه ديال فاطمه كتعاودها لكم وللعبره وتصنتوا مزيان. العيالات اللي كيبغيو يتقفوا بناتهم وكيصدقوا خارجين عليهم، هما من الخوف كيقولوا نتقفوها، ولكن هادشي غير كيخرج على البنت ولا الولد. قلت الولد لكن ما عرفتش واش الولد تا هو كيتثقف ولا لا، ولكن مهم ما تبقاوش تثقفوا ولادكم. هذه فاطمه في عمرها 50 عام، تقفتها ديالها تقريبا ملي كانت عندها 10 سنين. قالت لها باش ما يقرب لك حتى شي واحد وباش ما يلحق لك حتى شي واحد. فاطمه كانت عايشه في العروبيه وقالت لك كان كيصيفطوني نمشي نسرح، والام ديالي كانت كتخاف عليا. واحد النهار قالت لي غادي نثقفك حتى تبغي تزوجي عاد نحلك باش ما يقرب لك حتى شي واحد، باش نبقى هانيه في راسي. فعلا قالت جابت واحد القفل وجابت واحد الشرويطه بيضاء وجابت واحد الورقه وبقات كتخطط فيها بداك الشيء بالقطران بالكحل، وشدت داك القفل ودوزاتو عليا من تحت مني من الفوق شي 7 المرات، وسدات داك القفل بالساروت. شدات داك القفل دفناتو بوحدو والساروت دفناتو بوحدو، يعني ما يكونوش بجوج باش ما يجيش شي واحد يحلو. يعني هذا الشيء غتبقى عارفاه غير الام ديالها، حتى النهار تبغي تزوج البنت ديالها عاد تفكها وتصيفطها عند راجلها. ودازت سنين ودازت حتى وصلت فاطمه 15 عام والام ديالها غتوفى، وداك القفل ما يكون عارفو حتى شي واحد فين كاين من غير الام ديالها. من بعد فاش ماتت الام ديالها وصلت فاطمه السن ديال الزواج وبغات تزوج سن الزواج ديال فاطمه، وبغات حتى هي تزوج ودير دارها ودير وليداتها. جا واحد ولد الناس خطف فيها، فعلا داروا العرس وداروا كل شيء، ولكن في ليله العرس صابت راسها متقفه وما قدر العريس يدير حتى شي حاجه وحتى هي ما قدرت دير حتى شي حاجه. كل شيء تعكس في داك الليله، حتى الراجل ما قدرش حتى يقرب ليها حتى يحط يدو عليها. كيقول لهم فاش كنحط يدي عليها بحال كيضربني الضو، شي حاجه حابسه وكتحبسو وكتدفعو. قالوا السحر ومشاو بقى كيفكوا فيها وديروا القران داروا بزاف ديال الحوايج، ولكن كيف والو. فاطمه رجعات للطفوله وعاودت لهم داكشي اللي دارت ليها الام ديالها. ما خلاو فين نقلبوا فين نحفروا في ديك العروبيه باش يلقاو القفل، بقاو يقلبوا على هذاك القفل وداك الساروت، وفاطمه مخلات فين قلبت عليه وفين حفرت في الارض في العروبيه، ولكن والو، تشقات الارض وقلعاتو. ما عرفوش فين دارتو الام ديالها. للاسف الراجل ما بقاش قادر يصبر ومشى وطلقها وخلاها ورجعت لدارهم. رجعت الفاطمه لدارهم وبقات على حالها. جا الزواج الثاني وبغات تزوج وقالت على الله هذا الزواج يصدق ليا ويكون داكشي تفك من كثره المحاولات اللي كيديروا باش يفكوها. نفس الحاجه وقعت ليها ونفس السيناريو اللي طرا في الزواج الاول طرا في الثاني. غيجي عاوتاني العريس الثالث وغتبغي تزوج وغتقول يا ربي عاوتاني ما يطراش داكشي اللي كيطرا ليا في الاول والثاني. وللاسف غيطرا نفس السيناريو اللي طرا في الزواج الاول والثاني غيطرا في نفس الثالث. ما يقدرش الراجل يقرب لها، ما يقدرش شي حاجه كتحبسها وكتدفع الراجل بحال كيضربوا الضو. هادشي اللي كيقول الاول وكيقول الثاني وكيقول حتى الثالث. هادشي كامل عرفوه من هذاك الثقاف اللي دارت ليه الام ديالها واللي ما قدروش يفكوه. قالت ما خلينا فين مشينا وما خلينا ما درنا من المحاولات والو. فاطمه ولات معروفه تما في العروبيه وتا حد ما بقى يقدر يقرب ليها ولا يتزوج بها. تيقولوا ديك السيده راه متقفه غير بعدوا منها وخليها. فاطمه جات تشارك معكم القصه ديالها اليوم. فاطمه في عمرها اليوم 50 عام، لا زواج لا ولاد لا حتى شي حاجه، وهذا الشيء كامل شنو سببه؟ هو الام ديالها. والام ديالها ما كانتش كتصحاب هذا الشيء كامل غيوقع، هي من الخوف ديالها تقفاتها حيت ما عارفاش، وحتى من الجهل عاوتاني. انا بالنسبه ليا هذا الشيء كله غير من الجهل، الناس ما كيكونوش عارفين تيقولوا نتقفوا الواحد باش ما يلحقش ليه شي حد. هذا الشيء كامل غير جهل. فاطمه جات تشارك معكم القصه ديالها اليوم وكتقول لكم على العبره. العيالات والناس اللي كيقولوا كنخافوا على وليداتنا نتقفوهم، وهذا الشيء ما منه حتى شي حاجه. راكم غير كتخرجوا على بناتكم وكتقفوا لهم حياتهم ومستقبلهم. وهاد الام شنو ضامنها حتى تعيش حتى تشوف بنتها عروسه عاد تفكها؟ يعني انت ثقفتيها حتى تبغي تتزوج عاد تفكيها، وانت شنو ضامنك حتى تبقي عايشه حتى تبغي تتزوج باش تفكيها؟ يعني هاد الشيء راه كل شيء غير جهل وخطير خطير بزاف. والبنات شي ام تجي عندك وتقول لك نثقفك وندير لك حتى تبغي تزوجي، قولي ليها لا ما تخليهاش تلحق ليك.
القصه ديال اليوم ديال فاطمه اللي صراحه اثرت فيا بزاف وبقات فيا، واكثريه فاش كانت كتهضر معايا وقالت لي انا مسامحه الام ديالي دنيا واخره، الا كان شي ذنب عليا راني مسامحاها، واخا هادشي كامل بقيت بلا جواج بلا حتى شي حاجه، ولو كان عتوني غير بالمثقفه ديك المثقفه كيبقاو كيعيروني بها، ولكن هادشي كامل ان شاء الله ربي يعوضني فيه في الجنه ان شاء الله. وهي مسامحه الام ديالها وكداعى معاها. داكشي علاش بغيت هاد السيده فاطمه بزاف، نتمنى كل كاع اللي يتفرج في هاد الفيديو يدعى معاها وربي يعوضها ان شاء الله في الدنيا قبل الاخره. اللي عنده شي قصه كيف العاده وبغى يشاركها معنا يخلي لي في انستغرام ولا في فيسبوك، واليوتيوب ديالي كيف العاده راه فيه بزاف ديال القصص، دخلوا فيه راه يعجبكم بزاف، قصص زوينين بزاف، ومرحبا بكم كاملين. باي باي.